احنا رجاله وهنقف وقفه رجاله، ده كان لسان حال مسؤول اقتصادات بعض الدول الكبرى قدام امريكا. امتى وفين وازاي؟ ركزوا بقى معايا في الحكايه المهمه جدا اللي هحكيها لكم بسرعه دي. في اواخر السبعينات واوائل الثمانينات ارتفع معدل التضخم في الولايات المتحده ووصل لمستويات قياسيه بسبب ازمه النفط والافراط في الانفاق الحكومي الامريكي. الشعب الامريكي كان بيعاني، ما شافش حالة الغلا دي من أيام الحرب العالمية الثانية. بنتكلم عن ارتفاع في الأسعار تجاوز ل 14%. وقتها رئيس الاحتياط الفيدرالي بول فولكر تعهد برفع أسعار الفايدة بشكل مستمر وعنيف علشان يسيطر على معدل التضخم الجامح ده. وبالفعل بدأ يرفع أسعار الفايدة سنة 1980 و 1981 لحد ما وصلت ل 20%، وده أعلى معدل للفايدة على الإطلاق. ارتفاع الفايدة بالشكل العنيف ده انعكس على قوة الدولار الأمريكي اللي ارتفع قصاد العملات الرئيسية التانية وقتها بأكتر من 47%. ومن هنا بدأت الاختلالات تظهر في الاقتصاد العالمي، وبعض الاقتصادات الكبرى التانية بدأت تعاني من ارتفاع الدولار قدام عملاتها، لحد ما الدول دي اتفقت مع بعض يقفوا وقفة رجالة زي ما قلنا ويجبروا الولايات المتحدة على خفض قيمة الدولار اللي طايح في الكل، فضلا طبعا عن الضغوط اللي تعرض ليها الرئيس الأمريكي رونالد ريجن وقتها من المصدرين الأمريكيين. وفعلا في يوم 22 سبتمبر سنة 1985 اتجمع في فندق بلازا في مدينة نيويورك وزراء المالية ومحافظي البنوك المركزية للدول اللي كان بيطلق عليها وقتها مجموعة الدول الخمس G5، وهي ألمانيا الغربية وفرنسا واليابان والمملكة المتحدة والولايات المتحدة. وقعوا اتفاقية بلازا اللي اتسمت على اسم الفندق اللي كانوا فيه، واتفقوا فيها على خفض قيمة الدولار الأمريكي بنسبة 40% على مدار عامين قدام المارك الألماني والفرنك الفرنسي والين الياباني والجنيه الاسترليني عن طريق التدخل المباشر في أسواق العملات. وبالفعل بعدها انخفضت قيمة الدولار الأمريكي. وفي سنة 1987 الولايات المتحدة ما كانتش عايزة تضعف الدولار أكتر من كده، فتم التوقيع على اتفاقية تانية وهي اتفاقية اللوفر لوقف استمرار انخفاض الدولار واستقرار سعر الصرف. المشهد اللي فات ده مش بيفكركم بحاجة؟ بالظبط كده، اللي افتكرتوه صح، هو نفس السيناريو اللي بيحصل دلوقتي. ارتفاع كبير في معدل التضخم على إثره بدأ الفيدرالي الأمريكي يرفع أسعار الفايدة بوتيرة عنيفة وهيكمل لحد السنة الجاية، وده أدى للارتفاع الكبير في قيمة الدولار الأمريكي. الفارق بس إن الولايات المتحدة مستحيل تدخل وتخفض قيمة الدولار، وده خلى دول كتير تبدأ حرب عملات عكسية. فإيه بقى حرب العملات العكسية اللي بدأت دي؟ وإزاي ارتفاع قيمة الدولار بيساعد أمريكا في السيطرة على التضخم اللي عندها؟ وليه الاقتصادات الكبيرة قررت هي كمان ترفع قيمة عملتها علشان تواجه الدولار القوي؟ ومين الكسبانين ومين الخسرانين من حرب العملات دي؟ واحنا هنا في الدول العربية موقفنا ايه بالظبط من القصة دي؟ ده اللي هندردش فيه مع بعض في حلقة النهاردة. ولكن قبلها عايز اقول لكم ان نص اللي بيتفرجوا علينا مش مشتركين في القناة، علشان كده يا ريت تشترك لو كنت من النص ده، علشان اشتراكك هو اللي بيساعدنا نستمر ونطور من شغلنا. يلا بينا بقى نشوف المعجنة اللي بدأت بين عملات الاقتصادات العالمية الكبرى وازاي احنا هنتأثر بيها. أنا أشرف إبراهيم وده المخبر الاقتصادي. الحلقة دي برعاية شركة ايفست. تقدر تستثمر حتى لو ما عندكش خبرة من خلال خاصية النسخ كوبي تريد واللي بتوفرها المنصة، بمعنى تقليد ونسخ أداء أفضل المتداولين أوتوماتيك لحظة بلحظة في حسابك، وتحقق لنفسك اللي بيحققوا لنفسهم. هتلاقي رابط أسفل الفيديو هنا وفي تعليقات فيسبوك تقدر تسجل من خلاله. طول عمرنا عارفين إن حرب العملات بشكلها التقليدي بتعني إن الدول بتتنافس فيما بينها علشان يقدروا ياخدوا ميزات تنافسية لصادراتهم عن طريق تخفيض قيمة عملاتهم. وشوفنا حروب وصراعات عملات كتيرة قبل كده كانت في المسار ده. هو ده الشكل الشائع لحرب العملات. يعني مثلا في 2010 شفنا وزير المالية البرازيلي وقتها جويدو مانتيجا بيشن هجوم كبير على الاقتصادات الغنية وبالذات سويسرا واليابان، وبيتهمهم بتعمد إضعاف عملاتهم لزيادة قدرتهم التنافسية في الخارج وتحفيز اقتصاداتهم على حساب اقتصادات الأسواق الناشئة، وإن ده يعتبر حرب عملات. وهنروح بعيد ليه؟ أدينا تابعنا الصراع اللي كان بين الولايات المتحدة والصين في عهد الرئيس السابق دونالد ترامب بسبب رفض الصين السماح لليوان بالارتفاع، وبالتالي بتضمن ان صادراتها للعالم تكون رخيصة، وده ساهم في احداث الطفرة الاقتصادية عندهم. وطبعا اتساع فجوة العجز التجاري بين الولايات المتحدة والصين
واللي نتج عنه في النهاية حرب تجارية فرضت فيها الدولتين رسوم جمركية متبادلة خلال فترة رئاسة ترامب، وردت الصين بخفض قيمة اليوان كمان، وده خلى وزارة الخزانة الأمريكية في يوم 5 أغسطس سنة 2019 تصنف الصين رسمياً كمتلاعب بالعملة. في الصورة الشائعة من حرب العملات دي، الدول بتلجأ لخفض قيمة عملتها قدام العملات التانية لأن ده بيساعد اقتصادها. إزاي بقى؟ لما قيمة عملتها بتنخفض، صادراتها بتكون أرخص مقارنة مع المنافسين اللي بيصدروا نفس السلع والخدمات، وده بيؤدي لزيادة الطلب الخارجي على الصادرات دي لأنها أرخص. وفي نفس الوقت لما عملة الدولة بتنخفض، ده بيؤدي لارتفاع أسعار الواردات بتاعتها، وده بيحفز الاستهلاك المحلي ناحية السلع والخدمات المحلية. كل ده في النهاية بيخدم المنتجين المحليين، وبالتالي بيزود النمو الاقتصادي، وهو ده الهدف النهائي من خفض قيمة عملة الدولة. في صورة تانية بقى من صراع العملات بين الدول بيسمى بحرب العملات العكسية، ودي حرب بتلجأ فيها الدول للصورة العكسية، وهي جعل عملتها أقوى أو بترفع قيمة عملتها. والهدف هنا مش زيادة النمو الاقتصادي، وإنما السيطرة على التضخم، وهنعرف إزاي بعد شوية. الولايات المتحدة بدأت حرب العملات العكسية لما قررت ترفع أسعار الفايدة، وبالتالي خلت الدولار الأمريكي قوي ومهيمن على باقي العملات الرئيسية التانية. الدولار الأمريكي ارتفع قصاد العملات الرئيسية التانية بنسبة 7% في ال6 شهور اللي فاتوا. طب تعالوا نشوف أداء الدولار الأمريكي قصاد العملات الرئيسية التانية في ال6 شهور اللي فاتوا دول، من ديسمبر 2021 لحد يوم 20 يونيو 2022. اليورو كان في ديسمبر اللي فات عامل 88 سنت لكل $1. فضل الدولار يزيد لحد ما وصل ل 95 سنت لكل $. الفرنك السويسري كان في ديسمبر اللي فات عامل 91 رابن سويسري لكل $1. فضل الدولار يزيد لحد ما وصل ل 96 رابن سويسري لكل $1. أما الجنيه الاسترليني بقى كان في ديسمبر اللي فات عامل 74 بني لكل $1. فضل الدولار يزيد لحد ما وصل الجنيه الاسترليني ل 82 بني مقابل الدولار الواحد. الين الياباني نفس القصة، كان في ديسمبر اللي فات عامل 115 ين لكل $1. فضل الدولار يزيد لحد ما الين وصل ل 136 ين مقابل الدولار الواحد. اليوان الصيني بقى كان في ديسمبر اللي فات عامل 6.3 يوان لكل $1. فضل الدولار يزيد لحد ما اليوان وصل ل 6.7 يوان لكل $1. الدول اللي اقتصادها كبير غالبا ما بتقولش انها بتعمل على رفع قيمة عملتها، لان ده هيدخلها في مشاكل وحوارات مع الدول التانية، لانه بيعتبر تلاعب في قيمة العملة. بالعكس، بتحاول توضح ان عملتها القوية دي حاجة مش مقصودة، وده اللي بتعمله الولايات المتحدة دلوقتي، لأن الدول الكبرى التانية بدأت تنزعج من الدولار القوي وتتكلم بشكل علني. علشان كده طلعت وزيرة الخزانة الأمريكية جانيت يلين تهدي الدنيا شوية، وقالت يوم 18 مايو وهي في ألمانيا إنه مفهوم ارتفاع قيمة الدولار في ظل ارتفاع أسعار الفايدة الأمريكية، وإن المكاسب دي شكلت مصدر قلق لبعض الدول التانية، وإننا ملتزمين بسعر الصرف اللي بتحدده الأسواق. والاحتياطي الفيدرالي نفسه برضه أكد أكتر من مرة إن هدفه من رفع أسعار الفايدة هو محاربة التضخم مش دعم الدولار. طبعا كلام يلين الدبلوماسي عن ارتفاع قيمة الدولار ونفي الفيدرالي إنه متعمد يرفع قيمة العملة الأمريكية ما منعش بعض السياسيين الأمريكيين من الاحتفال بمكاسب الدولار. يعني مثلا السيناتور الجمهوري عضو مجلس الشيوخ عن ولاية بنسلفانيا بات تومي قال إن الاحتياطي الفيدرالي المفروض يكمل في المسار بتاعه لمكافحة التضخم، وقال إن قوة الدولار بتساعد كتير في المهمة دي. هنا بقى يجي سؤال مهم، ازاي قوة العملة بتساعد في مكافحة التضخم؟ جزء كبير من ارتفاع معدل التضخم في معظم اقتصادات العالم بما فيها الاقتصاد الأمريكي سببه راجع لعوامل خارجية، يعني تضخم مستورد بسبب ارتفاع أسعار الغذاء وارتفاع أسعار النفط والغاز بسبب اندلاع الحرب الروسية الأوكرانية والإغلاق الصيني من جديد للسيطرة على فيروس كورونا والنقص العالمي الحالي في أشباه الموصلات، بالإضافة لاستمرار اضطرابات بعض سلاسل الإمداد ومشاكل الشحن، وبالتالي السلع اللي أنا بستوردها غالية، وده بيغذي الارتفاع المستمر في معدل التضخم عندي. فأعمل إيه بقى؟ أرفع قيمة العملة بتاعتي علشان أقلل قيمة الواردات. العملة الأقوى يا إخوانا بتعني واردات أرخص نسبيا، وبالتالي بسيطر على معدل التضخم
وبعزز القوة الشرائية عند الشعب بتاعي. هضرب مثال بسيط علشان نستوعب الفكرة دي. بفرض إن الولايات المتحدة بتستورد من أوروبا سيارات، وسعر الصرف بين الدولار واليورو هو 88 سنت لكل $1 زي ما كان في شهر ديسمبر اللي فات. فلو أنا هستورد عربية سعرها ليكن 1000 يورو مثلا يعني، فكده أنا كمستورد أمريكي هدفع للأوروبيين $1136 وفقا لسعر الصرف ده، علشان اخد منهم العربية وابيعها في السوق المحلي. دلوقتي وانا بصور الحلقة سعر الصرف بين الدولار واليورو بقى متعادل تقريبا، $1 بيساوي 1 يورو تقريبا. نفس السيارة اللي كنت بستوردها من أوروبا $1136 من كام شهر، دلوقتي هدفع فيها $1000 بس بسعر الصرف الحالي بعد ارتفاع قيمة الدولار، وبالتالي الواردات قيمتها بتقل، وده بيهدي التضخم شوية عندي في الداخل. طب الشوية دول قد ايه برضو؟ يعني الموضوع مستاهل ان ارفع قيمة العملة بتاعتي وبالتالي التضخم هيقل، ولا هدخل في مشاكل ووجع دماغ مع باقي الدول على الفاضي؟ الاقتصاديين بيقدروا يعرفوا تأثير التحرك في سعر الصرف على معدل التضخم من خلال حاجة بيسموها path through rate أو معدل المرور أو التمرير، وبالتالي احنا بنلجأ للمعدل ده علشان نعرف ازاي قوة العملة وهي هنا الدولار الأمريكي بتأثر على معدل التضخم. وفقا للدراسات اللي اتعملت أثناء فترة قوة الدولار، فالمعدل ده كان بسيط، ولكن في بعض الاقتصاديين بيقولوا إن المعدل ده بيكون كبير في أوقات التضخم المرتفعة زي دلوقتي. يعني مثلا ناثان شيتس كبير الاقتصاديين في عملاق الخدمات المالية والاستثمارية الأمريكي سيتي جروب، واللي اشتغل قبل كده في وزارة الخزانة والفيدرالي الأمريكي، بيقول إنه في عصر التضخم المتفشي فمعدل المرور ليه فايدة كبيرة. ارتفاع الدولار بنسبة 10% كان ممكن يقلل التضخم بالمستويات المنخفضة اللي قبل كده بحوالي نص نقطة مئوية، ولكن دلوقتي فممكن يقلل التضخم بنقطة مئوية كاملة. طبعا الدول التانية لما لقت القصة كده بدأت تتكلم بشكل صريح عن العلاقة بين أسعار الصرف والتضخم في الولايات المتحدة، وبنوكها المركزية بدأت تاخد إجراءات فورية علشان تواجه قوة الدولار وتحارب التضخم عندها برضه. رئيس البنك الوطني السويسري أو البنك المركزي السويسري توماس جوردن قال إنه عايز يشوف العملة السويسرية الفرنك أقوى، وفي مارس اللي فات قال بشكل صريح إنهم سمحوا للفرنك بالارتفاع، وده من الأسباب اللي بتخلي التضخم في سويسرا أقل من منطقة اليورو والولايات المتحدة. ولأنه عايز يشوف الفرنك السويسري أقوى كمان، قام بشكل مفاجئ يوم 16 يونيو اللي فات رفع أسعار الفايدة لأول مرة من 15 سنة. طب ليه يا عم توماس عملت كده؟ قالك هي محاولة لمواجهة الضغوط التضخمية بسبب ارتفاع أسعار الوقود والغذاء في جميع أنحاء العالم. إيه اللي حصل بعدها للفرنك السويسري؟ بالظبط ارتفع لأعلى مستوى ليه من 7 سنين. بعدها بساعات بريطانيا هي كمان قالت وأنا هفضل سايبة الجنيه الاسترليني ضعيف كده، وقامت رفعت هي كمان أسعار الفايدة وقالت إنها هتستمر في زيادة الأسعار في المستقبل. بعدها برضه ارتفع الجنيه الاسترليني قدام الدولار. وقبلها بشهرين وتحديدا في إبريل اللي فات، محافظ البنك المركزي الكندي تيف ماكلم كان بيتحسر على انخفاض الدولار الكندي أمام الدولار الأمريكي، علشان كده جه في 1 يونيو ورفع سعر الفايدة هو كمان، وبعدها ارتفع الدولار الكندي زي ما كان عايز. ومش بس كده، ده تعهد بمزيد من الارتفاعات في أسعار الفايدة. مسؤولين كتير في البنك المركزي الأوروبي بيتكلموا عن مخاطر ضعف اليورو قدام الدولار. على سبيل المثال يوم 16 مايو اللي فات، محافظ بنك فرنسا وعضو البنك المركزي الأوروبي فرانسوا فيليروي دي جالو قال إن ضعف اليورو في أسواق العملات بيهدد جهود البنك المركزي الأوروبي في السيطرة على التضخم. إزاي بقى يا سيدي؟ ضعف اليورو بيخلي السلع المستوردة المقاومة بالدولار زي النفط تكون أكثر تكلفة، وده بيغذي التضخم اللي وصل في منطقة اليورو لمستويات قياسية. علشان كده أعلن صناع السياسة في البنك المركزي الأوروبي صراحة إنهم هيرفعوا أسعار الفايدة في اجتماع السياسة النقدية الجاي يوم 21 يوليو بمقدار ربع نقطة لأول مرة من أكتر من 10 سنين، علشان يسيطروا على التضخم ويرفعوا قيمة اليورو قدام الدولار. طيب بعد سباق البنوك المركزية في الاقتصادات الكبرى على رفع قيمة عملاتها للسيطرة على التضخم، واحد مصحصح هيسألني سؤال ذكي: هو مش المفروض إن ارتفاع قيمة العملة بيأثر على صادرات الدولة لأن الصادرات بتكون أغلى في الأسواق الدولية؟ أقول لك صح، الصادرات بتكون أغلى علشان كده واحد من أبرز الضحايا لحرب العملات العكسية هم المصدرين. يعني لو بصينا على الولايات المتحدة باعتبار إنها أول دولة بدأت الحرب دي،
هنلاقي المصدرين الأمريكيين بيعانوا ودنيتهم بايظة بسبب قوة الدولار، والشركات اللي بتعتمد على المبيعات الخارجية هتاخد ضربة قوية لأرباحها النهائية. ليه بقى؟ لسببين. الأول إن الدولار القوي بيقلل من قيمة أرباحهم الخارجية لما يجوا يحولوها لدولار مرة تانية، والتاني إنه بيخلي منتجاتهم في الأسواق الدولية أقل قدرة على المنافسة لأنها بقت أغلى، وده بيؤدي لتقليل الطلب عليها. جينا مارتن آدمز مديرة استراتيجية الأسهم في وحدة الأبحاث المتقدمة بلومبرج انتليجنس قالت إن في حوالي 35% من الشركات الأمريكية جزء كبير من إيراداتها بيجي من الخارج، وبالتالي فالدولار القوي بيضر مادياً حتى بالأسهم بتاعتهم. أكبر شركات التكنولوجيا في الولايات المتحدة تعتبر من الشركات دي، لأن عندها عمليات عالمية معقدة وبتحقق أكتر من تلت مبيعاتها خارج الولايات المتحدة. علشان كده شفنا على مدار الأيام اللي فاتت بعض الشركات الأمريكية بتشتكي من ارتفاع قيمة الدولار. شركة زي مايكروسوفت اتهمت الارتفاع في قيمة الدولار بالتأثير على أرباحها. نفس القصة شركة التكنولوجيا الحيوية بايوجين وعملاق البيع بالتجزئة كوسكو وغيرهم. والسؤال هنا، ليه؟ لما في شركات أرباحها بتتأثر بارتفاع قيمة الدولار، فليه بقى بترفع قيمته على حساب المصدرين دول؟ الإجابة ببساطة إن في مصلحة أكبر وأكثر أهمية من مصلحة المصدرين، وهي تعزيز القوة الشرائية للشعب كله في ظل ارتفاع تكلفة كل شيء من الوقود للغذاء للأجهزة. ده غير أصلاً إن لسه في اضطرابات في سلاسل الإمداد، وبالتالي في صعوبة في تصدير جميع الإنتاج. فانتوا يا مصدرين استحملوا معانا شوية لحد ما الأزمة دي تعدي. وبعيداً بقى عن أزمة المصدرين، فزي ما قلنا البنوك المركزية في الاقتصادات الكبرى يبدو إنها دخلت في حرب عملات عكسية، وبدأوا يتنافسوا فيما بينهم على مين هيشيل مين. ولو الوضع فضل على الحال ده كمان شوية، فاحنا هنشوف تقلبات عنيفة في قيمة العملات المهيمنة وتحويل أعباء التضخم على دول تانية ممكن ما تكونش قادرة تلعب اللعبة الخطيرة دي بين الاقتصادات الكبرى. وده ياخدنا لأهم سؤال، إيه موقف الاقتصادات الناشئة والنامية بما فيها دولنا العربية من حرب العملات دي؟ للأسف الشديد الاقتصادات النامية هتكون الأكثر تضرراً من حرب العملات العكسية دي، والسبب الديون السيادية أو الديون بالعملات الأجنبية زي الدولار واليورو وغيرهم. المشكلة العويصة عند الاقتصادات النامية إنها هنا هتقع تحت خطر حاجة الاقتصاديين بيسموها currency mismatch أو عدم تطابق العملة. لنفترض إن في شركة في دولة نامية اقترضت من البنوك الأجنبية $1000 مثلا، بتاخد $1000 ده وتغيره من السوق المحلي بسعر الصرف الحالي، وهو ليكن 20 ليرة أو جنيه أو بيزو أو ريال أو أي عملة من عملات الأسواق الناشئة. يعني هتبدل $1000 ب20,000 ليرة. لف الوقت وجه ميعاد الاستحقاق، ولكن في ظل دولار قوي وصل ل 25 ليرة لكل دولار. هنا الشركة هتضطر تدفع كام بقى علشان تسدد قرض $1000؟ 25,000 ليرة بدل ما كانت واخدة 20,000 ليرة بس، وبالتالي هتسدد مبلغ أكبر، وده ممكن يعرضها لخطر الإفلاس. قيس على كده الحكومات برضو، لأن حكومات الأسواق النامية عندها ديون ضخمة مقاومة بالدولار، وده بيعرضها لمخاطر مالية كبيرة برضه. دي كانت قصة حرب العملات العكسية باختصار، ومش عايز أطول عليكم أكتر من كده. بفكركم تاخدوا جولة في موقع إيفاستا للاستثمار في أشهر الأسهم حول العالم. في النهاية يا ريت تعرفوني رأيكم في التعليقات. شايفين إيه آخرة ارتفاع قيمة الدولار بالشكل ده؟ هل هيستمر في الارتفاع كده؟ ولا ممكن يتراجع بحدة زي ما حصل بعد اتفاقية بلازا في منتصف الثمانينات؟ وهل الاقتصادات النامية هتقدر تصمد أمام عاصفة الدولار دي؟ هتابع كل إجاباتكم في التعليقات، ويا ريت لو عجبتكم الحلقة تعملوا لايك وشير للفيديو، وأهم حاجة تحكوا لأصحابكم وحبايبكم عننا يمكن يستفيدوا. ما تنسوش تشتركوا في القناة زي ما اتفقنا. سلام.